فرجيكي شو بيوقف بينك وبين البشرة الرائعة. هيدا بتعرفي شو هو؟